من رخصتكم. يابا من فدوش طالع اليوم، شنو هاي انتي؟ عروس عروس. هاي بنت عمي ولك تاخذها انت بكيفك، هي مال حواشم تاخذها، هي دايرة. يلا اخوي طقه. Jitterbug, guys, come on, jitterbug. Keep up, keep up. ابوك يخبط. ايش عبالك؟ يلومني الحبايب ماخذ الشايب، رحت للمدرسة وجيت جيت كان البيت. جاي يشوفونه شلون يرقص مثل المصرع. اي ما عنده منين يجيب يا خلق الله. نفوت نفوت. شنو فدوى الله؟ شيوبي يخبر دقون كم دقون ماخذين فلوس. شيوبي يرقص لينا. هاي شنو ابوي صاير بريكي؟ جا شنو؟ ايه ده؟ ايه ده؟ مين دول؟ الله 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 بيعملوا خلص على الطويل قوي. شو انا قريب؟ ده عشانك يا قصير. هذا اللي يتزوج وحده أكبر من عنده ب20 سنة. حجي وصلت المساعدات، خل اروح اجيب له. يا الله دير بالك على مرت ابوك. وخر وخر التلخ، ما ياخذون عشرات. وخرت راسك اللخ، العشرة صارت ب11:30. هدني لا تركضني. كانت عليش تركضين؟ هو ابوك لا ابويا. منو راح يتزوجني بعد؟ يعني الورث كله لك. اعطوني مي حمر راديتر. حرامات راح التقاعد. اللي نامشين المخدعات. تصبحون على خير. والله بريك. اخوي الشايب، اختي الشايبه، دير بالكم تتزوجون وحده اصغر من عندكم، ترى تطيحون مثل هذا الطاح. هاي نصيحة من مركز هبه الكم. في ما شمر ابو تشيش.